وراني فرحانه. هذوك تزيدي في الميزان لانه الفرينة تسمن. لا لا، ما نزيدش. ان شاء الله. لاني راني بديت بالرياضة وبديت بالريجيم. ردي بالك تلحقي كيما الحساب. جبت في ال coulisses ناكل. هي اللي تسلكك ال passeport وتونس. لا اختي، راكي باغي تسلكي. قالت لك اعطيني نصيحه، اعطيني نصيحه. الدكتور بوشنافه ولا مش عارف كيسموه. بن شنتوح، بن شنتوح، بن شنتوح، شنتحي الحية والوحي. هذه اللي نقولها بنت عمي. ان شاء الله. والله تجي الجزائر وما ديريش تحويل المعده. تحويل المعده. تحويل مسار المعده. نبدلها la destination. يا المعدة على بالك. la façon اللي هضرها لي صافي، ندير نبدلها la destination.